طب تحبي تقولي ايه لاي حد بيجنر بيبدا قياده؟ تحبي تقولي له بالراحه وواحده واحده ولا ندوس على الطريق؟ هو الاثنين، يعني في حالات احنا لو ما دوسناش فيها على الطريق احنا اللي هنتضرر، وفي حالات لازم نمشي فيها بالراحه. واهم حاجه ان انت تبقى حابب الموضوع وما تبقاش عندك رهبه من ان انت تنزل تسوق العربيه. دي اهم حاجه في الموضوع العربيه، ان ما يبقاش فيه رهبه اصلا من السواقه. قول لهم زيك يا همس، قول لهم زي كده. انا حابه جدا من اول سيشن، اقسم بالله عليا العظيم طلعتني بحر من اول سيشن، فده انجاز. رهيبه همس دي، مع اني اول ما شفتها قلت هاديه وهتاخد معايا سيشن كتير، لا طلعت العكس، فاجئتني بجد. احلى شغل فيها. اهم حاجه فعلا يبقى عندك الحماس ان انت تسوق، ويبقى كمان الرهبه دي اصلا ما تبقاش موجوده، لان انت لو فضلت خايف مش هتعرف تسوق. انت 24 ساعه في حاجات قدامك بتفاجئك في الطريق. انت ده غير المفاجآت بتاعتي يا جماعه، انا بفاجئها اكتر من الطريق اساسا. السواقه في مصر اصلا معروفه من غير حاجه. واهم حاجه الواحد يعني البيجنر عايزين يبداوها ان هم يبقى عندهم حماس اصلا للموضوع. يعني عايزه تقول لهم يا همس ان لازم يكون عندك حماس وروحك طويله وحابب الموضوع قد ما انت عايز تسوق وتنجز. بالظبط، حماس وعدم رهبه، وخد الموضوع بالراحه. يعني انت مش مستعجل ان انت تسوق بكره، انت امشي بالراحه عادي وخدها على مهلك عادي، وكده كده مع الممارسه الواحد هيتعود يعني. سامعين الكلاينت بيقول ايه؟ يا ريت نسمع بقى، لو مش هتسمعوا مني اسمعوا من الكلاينت ده. بس كده.